بالك الصوت ما يتسمعش الصوت، معناها سجلت ما سجلتش. سمحوا لي بالك الوصفة ما سجلتش، أنا حنعاودها لكم. خاوتي السلام عليكم، خاوتي بناتي السلام عليكم. أنا فاطمة الزهراء جديدة في القناة، جيتكم بوصفة جديدة ضد السعال، ضد التهاب الحلق، ضد تنظيف الصدر ولعدة أمراض. زنجبيل ملعقة كبيرة هذه زنجبيل، ملعقة كبيرة من الكركم، ملعقة كبيرة من النعناع، ملعقة كبيرة من القرنفل، ملعقة كبيرة من الزعتر. هذو كلهم تخلطوهم ديروهم في بلارة زجاج معقمة، وتفدوا ملعقة صغيرة من هذا الخليط منها وديوها في كاس ماء مغلى. هاوينا ديوها كاس ماء مغلى، ملعقة صغيرة قهوة، ديروها من الخليط هذا وتحلوها بالعسل. هاو العسل حلوها بالعسل، خلوها مدة 20 دقيقة، غطوها وخلوها مدة 20 دقيقة، من بعد صفوا واشربوا عند النوم. إن شاء الله بإذن الله الرحمن الرحيم يكون الشفاء، وهذه مجربة لي أنا شخصيا. تبارك الله فيكم إن شاء الله.